قبل أن نبدأ القصة لا تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب أي الاشتراك. والآن هيا لنبدأ. قصة جيف القاتل تتحدث عن قاتل مأجور أو متسلل يمشي في أرجاء الليل ويقوم بقتل الناس هكذا، يعني بدون أي سبب، ويقول لهم قبل قتلهم اذهب إلى النوم. والقصة تبدأ من هذه النقطة، حيث أنه كان جيف وعائلته كانوا ينتقلون من منزلهم القديم الصغير إلى منزل آخر أوسع، بسبب أن والده حصل على ترقية وتوسع في عمله. وعندما ذهبوا إلى هناك أي منزلهم الجديد التقوا بجيرانهم، وقد قالوا لهم أنهم سوف يقيمون اليوم حفلة عيد ميلاد كبيرة لابنيهما التوأمين، وعزموهم إليها. وبالطبع العائلة لم ترفض طلبهم، وذهبوا إليهم عندما استقروا في منزلهم الجديد في الليل. وفي اليوم التالي جيف وأخوه ليو كان ينتظران الباص لكي يتوقفا، لكن للأسف كان هنالك من قفز فوق جيف بلوح التزلج، ويبدو أنه إحدى المتنمرين. ولقد كان معه أيضا 2 من المتنمرين. أحد المتنمرين أخذ محفظة ليو، لكن جيف استرد المحفظة لأخيه، وهذا أغضب المتنمرين، فأخرج أحد المتنمرين سكين من جيبه. وكان جيف يتقاتل مع المتنمرين، لقد ركلهم وضربهم، لكن للأسف لقد انتزع السكين وطعن 2 من المتنمرين وترك واحدا مع الكدمات. وفي اليوم الثاني لقد كانت الشرطة تطرق باب منزل عائلة جيف. عندما فتح لهم الباب أخبر أم جيف عن المراهقين المصابين، لكن كانوا يريدوا أن يكبلوا يد جيف، لكن ليو نزل للدور الأرضي حيث كان في يده السكين، وأخبر الشرطة أنه هو من أصاب هؤلاء المراهقين. لذلك فقد كبلوا يدي ليو، ولقد ذهب معهم إلى مقر الشرطة. وبعد بضع ساعات لاحقة جيف كان ذاهبا لحفلة عيد ميلاد التوأمين، وعندما ذهب إلى هناك لقد رأى أن 3 المتنمرين رجعوا للعراك معه، وانتهى بهم المطاف في دورة المياه. وكان هنالك أحد المتنمرين يضحك لأن جيف كان يختبئ وراء مجموعة مبيدات، ولكن كان المتنمرين يمتلكون ولاعة فأحرقوا المبيدات وانحرق جيف معهما. وانتهى الحال بجيف في المشفى، ولقد كان أبويه هناك، وأيضا ليو، فلقد تم الإفراج عنه. لقد كان وجه جيف مغطى بالضمادات، وقال دكتور ليو أنه لا يمكنه أن يزيل الضمادات الآن، لكن جيف نزع الضمادات من وجهه. وعندما نزع الضمادات من وجهه رأى الرعب في أعين عائلته، فذهب جيف مسرعا للمرآة، فرأى أن شعره البني تغير للون الأسود، وبشرته تحولت للونها الرمادي. لقد قال ليو لجيف أن وجهه لا يبدو سيئا، لكن جيف أخبره سيء، إنه رائع. لاحقا في الليل جيف استيقظت في سريرها وهي تسمع صوت إزعاج يصدر من الحمام، وعندما ذهبت للحمام لتفقد الوضع لقد كانت مرعوبة، لأن جيف كان يقطع فمه ويحرق جفنيه. لقد أخبر أمه إنه الآن لن يحتاج للنوم أبدا، وسوف يظل مبتسما للأبد. ثم قال لها: أمي، هل أنا جميل؟ قالت أمه: نعم، بخوف. ثم أخبرها جيف أن تخبر والده عن وجهه الجديد، فركضت بأسرع ما يمكنها إلى زوجها فأخبرته أن يحضر بندقية الصيد. لكن في هذه اللحظة لقد كان جيف يقف في الرواق أي الممر يستمع إلى ما تقوله، فقال: أمي، أنت كذبتِ. فقتل جيف والديه بالسكين. وفي اللحظة التي استيقظ فيها الطفل ليو وأحس أن هناك شخصا في الغرفة يراقبه، وكان يحدق وينظر في أرجاء غرفته بحذر. وفي لحظة ما قفز في سريره،
لأنه رأى جيف يحدق به، ووضع جيف يده على فم ليو وقال له وهمس في أذنيه: "إش، فلتذهب إلى النوم يا عزيزي." إن قصة جيف هي قصتي المفضلة من قصص الكريبي باستا، لأنني أجد أن قصة جيف محزنة أكثر من كونها مخيفة، فإن هذه ليست سوى مجرد القصة الرئيسية وليست النهاية، وهنالك الكثير من الأشخاص ألفوا نهايتهم الخاصة. فهناك نهاية أنه يقع في حب شخصية من الكريبي باستا مثل أليس مادنس والكثير من الشخصيات الأخرى، وهنالك نهاية أخرى وهو أن يبدأ بعودته إلى عقله ويندم على قتله لعائلته وبالأخص شقيقه ليو. والآن إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب ليصلكم كل شيء جديد، وأيضا أخبروني عن رأيكم في التعليقات،